السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وقاع مهنيين. اليوم ديتكم معايا تحوسوا ما كان لا وصفه لا طياب. اليوم تشلوا عينيكم وتزهوا شوية. ديتكم ولاية مستغانم، رحنا لحديقه التسلية وحديقه الحيوان، بزاف شابه بزاف عجبتني. انا اول مرة نمشي لها، شابه بزاف بزاف الله يبارك. هذه حديقة كبيرة فيها حديقة التسلية و même temps فيها حديقة الحيوانات. سما تدخلي نهار complet وما تشبعيش منها. ما تنسوش الى عجبتكم la vidéo تاع نهار اليوم تدعموني وديروا لي اشتراك وتبارطاجوا مع احبابكم وخلوا لي j'aime هكذا باش نعرف عجبكم la vidéo نتاع نهار اليوم. وما ديروش على la voix، راه ضربني شوية نتاع البرد، ربي يشافيني ان شاء الله. دورتكم شوية. احنا الاولى رحنا لحديقه الحيوانات، شفنا كامل الحيوانات وكاين كاع الانواع نتاع الحيوانات الله يبارك. وكل حيوان دايرينكم ال plaque نتاعه في الزايد قداه يعيش، شحال عنده من عام وشحال يوزن، ودايرين حتى الدولة اللي يعيش فيها. هنا ما كاش يبان مليح parce que كانوا دايرين زوج تاع شبابيك. انا سييت نصوركم ال maximum هكذا باش تشوفوا بوضوح. نتمنى يكون التصوير واضح. خليكم معايا هكذا باش تبدلوا شوية جو. الواحد ما راش يخرج كل يوم، خطره في الزمان واحد يبدل شوية جو هكذا باش النفسية نتاعه تتبدل، parce que الضغط نتاع الدار يدير الاكتئاب وتقعدي غير تخمي وبزاف صوالح يطيحوا في بالك. لازم الواحد يبدل شوية مرة على مرة، يخرج يا لو كان يروح غير الطبيعة ويجمع ويشوف المنظر هكذا النفسية نتاعه تتبدل كامل. وسبحان الله الواحد كي يخرج ويعاود يولي للدار يحس بواحد النشاط. ما رانيش عارفه غير انا ولا نتوما تاني صرالكم كيما هاك. خلوا لي رايكم في التعليقات هكذا باش نستافدوا وكل وحده تستافد من اخرى ونتبادلوا الافكار ما بيناتنا. وربي يهنيكم، وان شاء الله كل وحده راهي تتفرج فيا ربي يحقق لها ما تتمنى ويعطيها على حساب قلبها وعلى حساب النية نتاعها. وما تتقلقوش في هذه الدنيا، الواحد بالصبر نتاعه والنية نتاعه الصافية ربي يحقق له ما راه متمني. والحاجة اللي ما درتيهاش اليوم ديريها غدوه، غير الصبري وخلي ثقتك بربي تكون كبيرة. الواحد يستغفر ويصلي ويدعي ربي وان شاء الله يكمل له ما راه متمني. وما تحسدوش الناس، كل واحد باش راه يمر، كل واحد والظروف اللي راه يمر فيها وما يعلم بهم غير ربي سبحانه. لازم الواحد هو يبدل من نفسه، ما لازمش غير تقعدي مجمعة في الدار وتقعدي غير تخمي وتقولي وين تجيني هذيك الحاجة. لازم تعمري وقتك، ما تخليش ال vide في حياتك، لانه ال vide هو اللي يقتل الواحد او يقتل البنادم وما يخليكش تافونسي للقدام او تعيشي حياتك طبيعي. وما تقولي ليش ما عنديش باش نعمر وقتي، كاين بزاف صوالح وبزاف افكار باش نعمروا الوقت تاعنا. وما تقوليش انا مشي خدامه ما نقدرش نعمر وقتي، وقتي كامل في الدار غير نكمل الشغل نجمع نقعد نخمم. لو كان تقعدي هكذا direct تجيبي طاقة سلبية لنفسك وما تقدريش تعيشي normal. لازم تكوني تايقه بنفسك 100% وباش تتبدلي للأفضل، وتقدري تتبدلي وتقدري توصلي للحاجة اللي راكي باغيتها، غير تكون عندك شوية نتاع الإرادة برك. وهذه هي الدنيا، وكل واحد يدي واش راه كاتب له ربي. الواحد ما لازمش يتقلق، كل حاجة تجي في وقتها، ولازم نحمدو ربي على الحاجة الكبيرة والصغيرة، المهم تكون الصحة والهنا. وما تنسوش تدعوا للناس ولحبابكم بالخير، وكل ما تدعي لغيرك ربي يجازيك ويفرحك بالحاجة اللي راكي باغيتها. نوي الخير تتلاقي الخير ان شاء الله. وان شاء الله ما كنتش ثقيلة عليكم وكثرت عليكم الهضرة. وتكونوا استمتعتوا معايا بهذا المنظر الجميل. وهذه غير حديقة الحيوانات، مازال ما رحنا حديقة التسلية باش تشوفوا الله يبارك قداش كبيرة. نهار كامل وانتيا تدوري وما تكمليش، فيها بزاف بزاف المناظر الخلابة والرائعة، وتتلاقوا فيها كامل الولايات يجوا يزوروها، وتسمعي كاع اللهجات في هاد البلاصة. الله يبارك بلادنا شابة بالبزاف، لازم كل مرة نزوروا ولاية هكذا باش نعرفوا بلادنا مليح مليح، ونعرفوا كامل الولايات نتاع الجزائر. واختكم ركبت القطار ودارت بيكم دورة شابة بين هاد المنظر الرائع الخلاب، فيه واحد المنظر الله يبارك الله يبارك على بلادنا، شابة بزاف بزاف، وخاصة هاد البلاصة أو هادي حديقة التسلية اللي كاينة في ولاية مستغانم. المهم درنا دورة شابة بين هاد القطار، عجبتني بزاف بزاف، كان فيها l'ambiance واستمتعنا parce que يديروا لك شوية نتاع الموسيقى. بغيت نسمعكم شوية بصح interdit في اليوتيوب لغنا. وهنا رحنا حديقة التسلية او ال manège اللي فيه كامل الالعاب او كاع les jeux اللي تحوسي عليهم تصيبيهم تما. كاين جهة spéciale نتاع الكبار وجهه spéciale للصغار او الدراري يكونوا صغار. واختكم ركبت هنا في هذه الجراره العملاقة، قلت له والو نركب، نحب المغامرات، بصح فيها واحد المنظر ما تأمنوش، شباب بزاف بزاف. تشوفي كاع البحر وتشوفي كامل هذيك الحديقة نتاع التسلية، تشوفيها من الفوق واحد المنظر رائع ما نعيا ما نوصف لك، ومشي كيما تشوفي بعينك. المهم انا نشجعكم باش تزوروا هاد البلاصة الرائعة اللي ما تنسوهاش. المهم فوتنا نهار شباب وبالخفيف، ما حسيناش بالوقت كامل كيفات. وهنا كنا مشورين قاضبين الطريق. عجبني هاد المنظر نتاع الغروب مع la plage، جا بزاف شباب، قلت نصوره معاكم. وما تنسوش الى عجبكم la vidéo نتاع نهار اليوم ديروا لي like وبارطاجوا مع احبابكم هكذا باش تكبر قناتي ونزيد نجيب لكم غير الافضل ان شاء الله.